أنتم صباحا، هذا كسيد بن علي بن محمد بريك من منفاه البريسي، يحييكم ويشد على يديكم كالعادة. أنا سمعت التصريح الصحفي نتاع الحبر الأعظم والحاخام الأعظم راشد الخريجي قبح الله وجهه وقطع ذكره من منبته، أنه وافق على المقترحات نتاع الاتحاد العام التونسي للشغل. وهذا شوفوا القوة نتاع العبارة نتاعو والخباثة نتاعو حفظا لماء الوجه قدام القواعد نتاعو. هاي المقترحات هذه مش نتاع الاتحاد العام التونسي للشغل، هي مقترحات المعارضة. هذه واحدة شوف الدعاء بالشوية بالكعبة نفرقوا التدخل نتاعو أو التصريح الصحفي نتاعو. قال نحن إن شاء الله وافقنا وإن شاء الله وجدة وإن شاء الله باش نحن المعارضة باش تقبل، إن شاء الله المعارضة باش تقبل، باش يهول باش يكبر في التنازلات نتاعو. ظهر أنه نحى حوايجه كله قاعد عريان. شوفوا يا شعب تونس، شوفوا يا أمريكا قداش الاتجاه الإسلامي، حركة النهضة المجرمة صاحبة الرش والاستكراش واللواط واللاطة وذبحان جنودنا في الشعامبي وقتلان المعارضين التوانسة اللي توا طالت الليسته نتاعهم ما نجموش نذكروهم الكل. دونك السيد هذايا قال لك وافق على مقترحات الاتحاد العام التونسي للشغل وهي مش صحيح. دونك حفظنا الوجه هذه الكعبه الاولى بوان بوزيتيف اللي هو البوان بوزيتيف الثاني، انه ان شاء الله المعارضه باش توافق، لان نحن قبلنا مقترحات الاتحاد العام التونسي للشغل فهموها مقترحات المعارضه انها تكون قاعده للحوار او منطلق هو السماء للحوار. شو معناتها؟ انه نحن نرضوا باش نتفاوضوا على كلامكم، اما حتى الشيء ما نضمن اني موافق على الكلام نتاعكم لانه فما تفاصيل، لانه قال من بعدها ومن بعد توا ندخلوا في التفاصيل نتاع تطبيق الاتفاقيه هذه او على التطبيق القاعده والمنطلق نتاع الموافقه نتاعنا على مقترحات الاتحاد العام التونسي للشغل. فهموها مقترحات المعارضه التونسيه اللي مازالت ناقصه دهاء سياسي وناقصه خبث سياسي. وفما حاجه اخرى، المعارضه لم تطالب بحل المجلس الوطني التخريبي المستكرش والفاسد والعاهر اللي قعد اكثر من عام ومكتوب حتى صدر في الدستور. هذوما قالوا بس يزيدوا يعطيوه شهر او اقل شويه من شهر، اي حتى يكمل الدستور نتاعو. تعطيكم الصحه باش تكملوا الدستور نتاعكم. والاستفتاء، وحتى هما الدستور قال لك الاغلبيه وقار ودوتيير ودرا شنو روايه قبل دوك الصفصاتات وكلفوا الزعبلات والاخر يشري بالفلوس والاخر يتشرى والاخر يتباع. وشفتوا كيفاش الهاشمي الحامدي كيفاش ولا يلحس للنهضه. دونك رجعت حركه النهضه قويه عدديا في النصاب الى غير ذلك باش تبلاسي الهدف نتاعها وتتحشى للناس الكل وتبلعوا فهمكم، لانكم رجعتوا للمره الثالثه والرابعه المفاوضات ورضيتوا وقبلتوا وانتم باقي ديما تعيطوا وماكمش موافقين كيما عملت اسرائيل للفلسطينيين. يجي تفاوض يجي يتفاوض طف ومن توهم قاعدين يبنيوه في المستعمرات الى غير ذلك، كريات سمونه وكريات شباكوه. دونك الدستور هدايا اللي باش تحضروا حركه النهضه باش تصادق عليه ويمشي يوقع عليه رئيس الدوله ودرا شكون وتتحشى للشعب التونسي. لا، من توا تفرضوا عليهم الدستور هدايا، لانه المجلس الوطني التخريبي غير شرعي. الدستور كي قدر عليكم ربي قله الرجوليه نتاعكم وافقتوا انه ما يتحلش المجلس الوطني التخريبي هدايا، انه يتعدى الاستفتاء الشعبي. الشعب التونسي له السياده الخالصه والمطلقه في تقرير مسيره ومصير الاجيال المقبله وبتقرير مصير الامه التونسيه. والدستور هذا لا يمكن انه يتصدق عليه في وسط المجلس الوطني التخريبي لانه غير شرعي. الشرعيه للشعب. ومن نخرجوا تو من حكايه الدستور الى حكايه اللجنه العليا لاعداد الانتخابات. شكون باش يقوم بانتخابها وربما ننتخبوها؟ الا المجلس الوطني التخريبي النهضاوي. مازال عندكم فيه ثقه باش نظم لكم انتخابات؟ زاد كيف هذه مساله مهمه جدا. ما يلزمش يتم ثقه على المجلس الوطني التخريبي هذايا. يلزم المجتمع المدني هو اللي يقوم بعمليه اعداد الانتخابات وضمان الشفافيه والعدد الكافي للمراقبين في كل مناطق الجمهوريه اللي باش يوقفوا ضد عمليه التدليس.
من هنا نتوجه لجماهير شعبنا اللي عندهم مينيموم باك بلس 2 انهم يتقدموا باش يكونوا مراقبين، والناس الكل باش تحمي الاحزاب حتى ولو مش متحزب، اللي يحب يمشي يقف مع الجبهه الشعبيه يعاونها، واللي يحب يمشي يقف مع نداء تونس باش يعاونوا، واللي يحب يمشي مع القوميين باش يعاونهم الى غير ذلك. ان تكونوا موجودين، تحب لكم على الاقل 150 الف مراقب باش يعسوا على شفافيه الانتخابات. يقولوا كلمه شفافيه نرجعوا للمساجد ودور العباده، تحييدها الكامل. الجوامع تتحل 5 مرات في النهار، كمل الصلاه سكر. من بعد كي يحب الشعب التونسي الرب الشريعه وتطبيقها الهرى وليه العصاليه. اما توا تحيد الجوامع، والامام اللي باش يدخل روحه في السياسه ينقل عليه القبض ويرمى في السجن. هذا مش نلعبوا مصير البلاد. كانكم فريمون يا معارضه تحبوا تونس ومش خايفين على بلايصكم، خايفين على مصير الشعب التونسي. حاجه اخرى، الاموال الفلوس الدزه العط البحيم لوزاي لو تلبان يقول الفرنساوي، مصادر التمويل تكون واضحه وشفافه، وكل مليم يتصرف منين جا وكيفاش تعطاه، والوصول شكون عطاه الفرنك وشكون ما عطاش الفرنك، والشركات اللي عطات شكوني، والحد الماكسيموم اللي تنجم تعطيه يعطيه رجال الاعمال للاحزاب، مثلا 20,000 دينار ما اكثرش، مش واحد يعطي 500 مليون. انا ملياردير، انا عندي 650 مليار دينار تونسي مثلا ولا مليم. انا اخوي نحب القوانين اللي بتجي نتاع الحكومه الجديده تمشي المصالح المصانع نتاعي واموري كل شيء، نعطي 500 مليون، نعطي مليار، نعطي 10 مليار دوات، كيما اك الساقط سامي الرياحي مع احترامي لجماعه الكلوب، هذه الساجيد لا تونيزي، انا ليتوال عفست في الديريجون نتاعها وتعرفوني ايتواليست. دونك الوطن قبل ثم واحد سبني قال لي الجمعيه وما تسبش الجمعيه، نسب الجمعيه ونسب الناس الكل من اجل تونس. دونك الاموال لازم تتحدد قداش تعطي الفلوس، ومصادر التمويل كامله تبدا واضحه، مش الاخر ضيع الريجستر نتاع الحسابات ملف الحسابات وطول مدهم وقعد نشو لا يصوت ويكتب باسمكم وقت وجوده غير شرعي. هذا جماعه المؤتمر جماعه عبوا ولا كبوا يراه مكبوب على وجهه كما تكب هو في ذلك العهد وحكينا عليها المساله. فال الخبث والدهاء السياسي نتاع حركه النهضه ونتاع الحبر الاعظم نتاعها الحاخام راشد الغريجي قبح الله وجهه، اللي هو شكله من اشكال جهنم والعياذ بالله، قمه في الدهاء والخباثه. دونك باش بور ريكابيتولي، الدستور يلزم استفتاء الشعبي عليه، مش الاخوانجيه اللي بس تصوت عليه. اللجنه العليا لاعداد الانتخابات يلزم تكون مستقله بالفعل، وما تكون خارجه من صلب من المجلس الوطني التخريبي الغير الشرعي واللي ما عاد الشرعي باش نمشي بلغه القواده الديمقراطيين. 3 مصادر التمويل وثم المراقبين باش يراقبوا شفافيه الانتخابات، ثم حياديه الاعلام. الخناج اللي مسميتهم النهضه وفي القنوات تابعه للشعب التونسي يلزمها تتنحى زاده بتاع الاعلام هذوكم. والجوامع تحيد 5 مرات تحل الجوامع وفات كملت الناس الصلاة وتقبل الله وتحية الله زكية الله، تسكر الجامع يتحل كان بعد الصلاة اللي بعدها. والإمام اللي يعمل خطبة سياسية يحكي عن الانتخابات ولا حاجة يتحك في الحبس مباشر مع خطية للحزب اللي هو دافع عليه. سلام على شعبنا وأن لا ثورة حتى النصر. هذا أكسيل بن علي بن محمد بريك من منفاه الأبد الباريسي يحييكم ويشد على يديكم كالعادة.